نتعلم مع بعض النهارده نعمل شراب من الصوف ومن الكروشيه، وان شاء الله يعجبكم الفيديو النهارده وتتابعوا معايا باذن الله. هيبقى سهل جدا وبسيط وبكل خطوات واحده واحده مع بعض هنعرف مع بعض نعمله. اول حاجه هنعمل الدايره السحريه بتاعتنا ونعمل 12 عمود بلف. تمام، ناخد كده الخيط وبندخل وبناخد الخيط بالشكل ده وناخد غرزة بتاعتنا، نطلع ونعمل 1 2 3. نبدأ ناخد الخيط معانا كده وندخل نعمل عمود 2 عمود 3 4. نبدأ نعملهم 12. طبعا هم 11 و3 سلاسل اولانيين يبقوا 12. تمام، عملت 11 اهو. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. وبنحسب دوت 12. بنقفل الدايرة بالشكل ده مع بعض، نشدها بالشكل ده عشان تتقفل. تمام، ونيجي نقفل الدايرة بمنزلقة 1 2 3. السلسلة التالتة بندخل فيها بالشكل ده اهي وناخد منزلقة. تمام، نيجي 1 2 3 ونيجي ناخد الخيط وندخل في نفس المكان نعمل 2 عمود بلفة. انا نزلت لكم فيديو قبل كده بداع الدايره ونزل نعمل التزايد مظبوط، والفيديو ده هتلاقوه على القناه. نيجي في دلوقتي دي 3 سلاسل دول، نيجي في الغرزه اللي جنبيها دي ونعمل 2 عمود بلفه تاني، يبقى 12 عمود بقوا 24 عمود عشان احنا ضعفنا العدد. تمام، هنمشي بالشكل ده لغايه لما نخلص الدايره. هاي هنا عملت 24 وزودت كل واحده فيها 2. هاجي في 1 2 3 وفي الغرزه دي واعمل منزلقه بالشكل ده. الدور التاني اطلع 1 2 3 واجي اخد الغرزه دي هنا وادخل اعمل واحده تاني مع بتاعتي. تمام، واجي الغرزه اللي وراها اعمل غرزه واحده بس. تمام، سلسله يعني 2 1 وهنا 2. تمام، ده السطر التالت واخدين بالنا اهي. 2 غرزه عمود بلفه، وبعدين السلسله الغرزه التانية عمود 1 وبعدين 2 وبعدين عمود، بعدين 2 عمود بالشكل ده، 2 عمود اهي. ده النظام 2 1 2 1 2. ونخلص كله هجيلكم. اجي هنا انا عملت اخر حاجه وبدخل اعمل منزلقه بالشكل ده. ده الدور 1 2 3. ده الدور التالت 1 2 3. والدور الرابع انا كده باخد خلاص كده انا هقيسها بالشكل ده وهلاقيها مقدمة الرجل هتبقى مظبوطة عليا. خلاص انا ببدأ اطلع في 2 3 غرز، وبعد كده بدخل في كل غرزة قدامي هنا في الفراغ اهو. دي غرزة هنا الفراغ اللي جنبه اللي هو العمود اللي جنبه بعمل عمود بلف. بعمل في كل غرزة عمود بلف. من نفسها الدايرة هتقفل، يعني من نفسها الدايرة هتضم تاني معايا وهتعمل شكل الرجل من قدام. تمام، بطلع كده على طول لوحدها هتبقى في كل غرزة عمود لوحدها هتضم معايا. تمام اهي
هكمل انا وهوريكم ازاي. بصوا بدأت تلم معايا ازاي بالشكل ده. هاجي كده انا في الجزء دوت اقفل خلاص كده 1 2 3 واروح جايه قافله، ادخل في الغرزه الثالثه واعمل منزلقه بالشكل ده. الاقي الخط فوق الخط اللي هو التقفيل بتاعي مظبوط وسطر واحد ومستقيم كده على خط واحد. هبدأ بعد كده اشتغل كل المسافة لغاية اما اوصل لمشط الرجل هنا في الجزء بتاع مشط الرجل ديت، اخر الالتقاء الساق مع ايه، مع الرجل. هبدأ اشتغل بنفس الطريقة دي اللي هي عمود بلفة واحد بس. هشتغل نفس الطريقة وهطلع بيها المسافة اللي انا عايزاها في كل عمود برضو كل ثلاث سلاسل اهو. ونبدأ نشتغل كل فراغ وكل عمود اهو بالشكل ده عمود بلف. هنبدأ كل المسافة اللي قلت لكم عليها لغاية ما نوصل نخلص لغاية مشط الرجل فوق منطقة التقاء الساق مع الرجل الجزء دوت. تمام، هنخلصه واجيلكم ان شاء الله. انا هنا خلصت الجزء بتاع المشط بتاع الرجل دوت هنا، والخط مع زي ما احنا كده شايفين خط مستقيم بتاع التقفيل. كمان هنا انا بدأت الجزء دوت سبت 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 والعمود هنا في العمود هنا الخيط هيقف في ال 12 ده. تمام، عشان ابدا اعمل الجزء دوت من الرجل ده اهو الجزء اللي ورا، وابدا اعلمكم ازاي تعملوا الجزء ده يبقى ما يبقوش ليه بوزه، يبقى مدور كده وسلس وشكله حلو، ما يبقاش ايه ليه بوزه ومزقم زي ما يكون ايه خط مستقيم كده، لا يبقى ايه متني كده مع الرجل وسلس. تمام، زي ما احنا شايفين. هبدأ اعمل الاول اللي هو بقية القدم. تمام، بطلع 3 سلاسل 1 2 3 والف الشغل كده، واجي اسيب دي معملش فيها، اجي في اللي جنبيها هنا واجي اعمل العواميد تاني امشي بيها كده لغاية لما اوصل للناحية التانية. تمام، مع بعض كده اكمل. باجي هنا في الاخر وبعمل العمود ده بشتغله، واجي السلسلة الاخرانية في الغرزة التالتة كده، بس اجيبها كده واخدها واعملها عمود بالشكل ده. تمام، واجي اطلع 1 2 3 والف الشغل، واجي اسيب الجزء دوت الفراغ ده اسيبه وادخل في الفراغ اللي جنبه واعمل العواميد تاني امشي بيها. وقبل ما اخلص القدم بحوالي 3 صفوف، يعني قبل ما اوصل اسيب 3 صفوف الاخرانيين عشان اقفل على القدم من ورا. هسيب 3 صفوف انا هشتغل فيهم الغرزة اللي هي ايه هنخلي القدم من ورا مدورة مش مستطيل يعني. تمام، الجزء اللي قلتلكم عليه هكمل. انا جيت هنا عملت المسافة تقريبا في مقاس 38. انا بطلع 7 بالعرض كده، بدخل بعد ما اعمل الجزء بتاع المقدمة دوت باجي هنا بمشي هنا 7 خطوات عمود بلفة. تمام، 7 لفات. فانا باخد اول 4 وبسيب ال3. اول ما ابدا في اول سطر في ال3 ببدا اخد بقسم المنطقة دي بقسمها ل3. انا عندي هنا 9 عواميد، والناحية التانية 9 عواميد، وفي النص في 6. انا هاجي اخد ال6 دول اعمل لهم ايه، اعمل لهم غرزة منزلقة. تمام، 2 3 4 5 6. تمام، باخدهم بالشكل ده واجي
اشتغل عمود بلفة بعد كده في التسعة الباقيين بتوعي. طبعا ممكن مع حد تاني والقدم بتبقى مقاس اكتر، يعني اكبر من كده عدد العواميد، بس تقريبا هو الخيط عشان بيتمط ممكن المقاس ده يناسب مقاس اكبر، مثلا 39، ممكن 36 37. فنخلي بالنا عشان ممكن نقلل او نزود عدد العواميد. بس نخلص العمود ده، مخلصناهوش، وبعدين ندخل في العمود بالشكل ده، وبعدين نطلع 1 2 3 ونمشي لغاية لما نوصل للعواميد بتاعتنا اللي هو في النص، 6 اللي في النص. تمام، عشان نعرف دلوقتي هناخدهم ازاي برضو، عشان نختصرهم، عشان نعمل الجزء اللي هو بتاع الجزء الخلفي من القدم. هفرجكم. تمام، خدنا العواميد اهي كلها، وده اخر عمود اهو معانا بناخده. تمام، ونيجي هنا بناخده كده، وبعدين بنيجي هنا اهوت في الاولاني ده وبندخل فيه، بناخده ما نشتغلوش، وندخل التاني ما نشتغلوش برضو. تمام، ونيجي ناخدهم بالشكل ده، نسيبهم. تمام، ندخل في 1 وتاني ومع بعضهم كده، ونيجي 1 ونشتغله كده، ونطلع على العمود بنفس الطريقة. تمام، نشتغل العمود. تمام، العمود اللي وراه، العمود اللي وراه بالشكل ده كده. بصوا عملوا بصوا عمل اهي. تمام، قفلت معايا بالشكل ده. ده طبعا ده تاني دور عملناه، فاضل الدور التالت كده وبالشكل ده اهو. جيت يعني عملت العواميد بتاعتي، وجيت في الجزء ده وخدت بالشكل ده العمود بتاعي الاخراني، خلصته اهو كده، ودخلت خدت بالشكل ده، وخدت الغرزة اللي وراها عملتها كده برضو، وخدت الغرزة دي واختصرتها بالشكل ده. جيت عملت العواميد بتاعتنا ودخلت في العمود اللي وراه كده، خلصتهم. ده اخر دور خلاص. انا هقفل الشراب من ورا كده بالشكل ده. بعد ما اخلص العواميد دي هنقفل. تمام، بالشكل ده. وهنيجي هنا اهي الغرزة دي، باخدها كده، واخد الخيط واجي اعمل العمود بتاعي الاخراني. وانا كده خلصت الادوار والمقاس قد بعضه اهو. هنا اجي هقفل الشغل بقى المنطقه دي. بصوا عملت ازاي، هي دي اللي بقول لكم عليها، علشان تبقى الشغل مدور معايا، مبقاش ليه بوز. تمام، لفيت انا الخيط من ورا بالشكل ده اهو، وبعدين دخلت في ال3 غرز دول وجبت الخيط بالشكل ده، ودخلت عملت كده، وجيت على الغرزة اللي وراه بالشكل ده اهي، وجيت عملت منزلقة. تمام، الغرزة برضو كده، الغرز قد بعضيهم نخلي بالنا. تمام، فمش هيبقى فيه مشكلة بالشكل ده اهي. وناخدها كده اهي كده منزلقة لكل شغلنا بالشكل ده.
اهي اهي، واخر غرزة معانا اهي كده، والخيط نقطعه والشكل ده اهي. عملنا الجزء اللي ورا، بصوا عاملين ايه بكل بساطة وسهل جدا اهي. شايفين الجزء ده اتعمل ازاي؟ هي دي الفكرة. تمام، هيبقى ميبقاش ليه بوزة زي ايه، زي العمود كده، لا هيبقى مدور بالشكل ده واخد شكل القدم. تمام، انا كده خلصت القدم بتاعتي، وهعرض لكم ازاي نعمل الشكل دوت باذن الله. انا جيت هنا في اول الجزء دوت اللي هطلع بيه على الساق، وابدا اعمل نص عمود. اجي اخد غرزتين واجي ادخل في الجزء ده واعمل نص عمود، اخده مع بعض كده، واجي اعمل هنا وادخل اعمل نص عمود كده بالشكل ده كده. تمام، نص عمود، اجيب الغرزة دي واخد اجي اعمل نص عمود بالشكل ده. تمام، اجي اعمل نص عمود عشان اطلع بيهم اهي. الغرزة دي اخد نص عمود، اخد اتولد، واجي اخد هنا نص عمود، والغرزة دي نص عمود، وهكذا بعمل نفس النظام دوت على كل الشغل بتاعنا. وهنا برضو نفس هيبقى نفس الشغل في الجزء دوت بتاع مشط القدم، برضو هنشتغل نفس النظام دوت في كل داير. باجي هنا في العمود دوت وباخد المنزلقة بتاعتي، وبعدين بطلع 1 2 3. باجي هنا في الجزء الاولاني ده وباخد عمود 2، الغرزة بتاعتي 3 4 5 6. تمام، نعدهم 1 2 3 4 5 6، والعمود الاساسي 7. تمام، بقى انا بمشي ايه 1 2 3 4 5، وفي الستة بعمل نفس النظام 2 3 4 5 6 7. تمام، اهي كده، وبمشي 6 خطوات 1 2 3 4 5، وادخل في الستة واعمل عمود بالشكل ده اهي 2 3 4 5 6 7، وهكذا لاخر الشغل، لاخر الايه الادوار. في الجزء الاخراني ده انا باخد 1 2 3، بدخل في دي وبعمل منزلقة كده، وبعدين بطلع 1 2 3، هعمل لكم الغرزة ديت ازاي انا بعملها بالشكل ده، وبرزة ومنفوخة. باخد الخيط معايا وبدخل في اول غرزة هنا الجزء دوت، باخده كده بشتغل العمود وما بخلصش يخلص للاخر، وباخد الخيط وادخل في العمود التاني واشتغل جزء منه واسيب الخيط كده، واخد العمود اللي بعديه، وهكذا واخد العمود اللي بعديه، وما اكملش الشغل، بعمل خطوة واحدة
واسيب الخيط. ونفس الحكاية باخد خطوة واحدة واخد الخيط تاني واعمل خطوة واجي كلهم مع بعض واطلعهم بالشكل ده واعمل غرزة. بقت عاملة بالشكل ده تمام. اجي هنا واعمل عمود بلفة في الفراغ اللي بين الاتنين واعمل غرزة سلسلة واجي اعمل عمود تاني بحيث اعمل حرف السبعة دوت موجود هنا في النص بين دي وبين الغرزة دي والغرزة دي. باجي هنا في الغرزة اللي وراها الشكل ورا باجي اخد بالشكل ده العمود ده الاولاني وبرضو اشتغل نص العمود مش كله واسيب الخيط اشتغل اخد الخيط واطلع كده واسيبه تاني اخد الخيط في العمود التاني واسيبه كده اللي وراه نفس الحكاية كل العواميد بالشكل ده. اهي معايا ادي 1 2 3 4 8 7 خيوط على قد 7 العواميد والخيط الاساسي بتاع ايه بتاعنا بتاع الشغل. اخده كده واجي على الفراغ اللي وراه واعمل عمود بلفة واخد سلسلة واجي اعمل عمود بلفة تاني تمام. ادي الغرزة بتاعتي بالشكل ده والبروز بتاعها اهو كده. هكمل انا الشغل بنفس الطريقة وهرجع لكم تاني عشان نعمل الدور اللي وراه واللون جديد. هاجي انا في خلصت كده السطر واجي في الغرزة دي الجزء ده واجي اعمل المنزلقة بتاعتي واخلص كده وايه كده انا خلصت الدور وهبدأ اشتغل في اللون الجديد بتاعي. خلصته انا كده هقص الخيط بالشكل ده خلاص كده. هاجي اعمل بين الغرز وبعضيها انا باجي هنا بعمل الخيط بتاعي بعمل الدور اللي وراه بعمل بالشكل ده واجي ادخل في الغرزة ديت كده اللي الفراغ دوت واجي اعمل غرزة حشو 1 2 3 2 بس سوري وبعدين بدخلها شوية كده وبعدين بعمل السبعة بتوعي او الستة عشان العمود الاولاني ده اساسي 3 كده 3 4 5 بالعمود طبعا 6 7 تمام. باجي اشوف العمود الفراغ اللي وراه هنا دوت السبعة اللي انا عاملاها ديت حرف الفي دوت واروح جايه اخده هنا عامله العمود بالشكل ده 1 2 3 4 5 6 7 تمام. واجي نفس القصة بعمل هنا برضو نفس الحكاية 7 تاني بالشكل ده في كل الغرزة بتاعت السبعة اللي انا عملتها قبل كده في الدور الابيض تمام. هكملهم كلهم واجيلكم. جينا في الاخر انا كده هنا وجيت عملت في الثلاث سلاسل دول عملت منزلقة بالشكل ده تمام. جبت 1 2 3 وخدت الخيط ودخلت كده اشتغلته والعمود التاني اشتغلته اهو وكل عمود بشتغله بالشكل ده اهو ومبكملش العمود بخلي الخيط على الابرة تمام عشان هناخدهم مع بعض كلهم بالشكل ده وهو خدناهم وقفلنا عليهم كده ودخلنا في الفراغ اللي بين الاتنين وعملنا عمود وغرزة سلسلة وعمود تاني عشان يعملنا المنظر ده. ونيجي ناخد
في العمود الاولاني، ونفس الطريقة ناخده وما نكملوش، ناخد العمود التاني ندخل فيه ونشتغله، بس مش للاخر، ما نشتغلش الاخر، نسيبه بالطريقة دي اهي في السبع عواميد بالشكل ده. تمام. وبعدين ناخدهم مع بعض بالشكل ده، نيجي على الفراغ ونعمل عمود وغرزة سلسلة وعمود تاني. تمام. نشتغل كله بالشكل ده اهي دي الغرزة بتاعتنا. انا بقى حابة اشتغل بعد كده، انا اشتغلت اللون البيج وبعدين احمر وبعدين بيج تاني، واخترت لون تالت معاهم وعملت البيج وختمت بالاحمر تاني. فهكمل وبنفس الطريقة بنعملها وبنفس الخطوات بنعملها ونكمل مع بعض ونشوف الشكل الاخير للشراب بتاعنا. انا كده خلصت الادوار بتاعتي اللي المفروض انا اعملها وترتيبها والالوان اللي انا عايزاها بنفس الطريقه الدور الاولاني، وعملت الناحيتين بتوع الشراب. ان شاء الله باذن الله يكون عجبكم الفيديو، واللي عجبه الفيديو معايا يعمل لايك ويشترك معانا، والى لقاء فيديو اخرى ان شاء الله.